هاي A cat in a glove catches no mice. يعني البزون اللي يرتدي أو اللي يلبس جفوف بحياته ما راح يلزم فارة. يعني مقصود به الشخص اللي يكون حذر بكل تفاصيله، اللي يكون كل شيء لازم يكون مرتب بعناية أو بطريقة معينة، اللي يكون زوج فد مرة هذا بحياته ما راح يحصل اللي يريده. Goodbye.